امس لعبه والله حلوة. وين؟ مال برشا وفياريال. وين؟ ساعة ما ادري هو وين غير بالتلفزيون. اقول لك ما عندي تلفزيون. جد تعادل 1-1. اي 1-1 والريال بس والله فاز. هدف مال ميسي. صراحة ما شفت. بس شفت لعبه الريال. الريال 5-0. إيه. انت شايف على النخيل شلون حلوة؟ النخيل اي بعد طاق قلنا نخيل. والله طاق على النخيل. والله شنو صافية. اخير والله حلوة هي. إيه، شنو؟ بيدي صدق علق لي وين؟ نزلت منشور. تو شفته. لا نسيت اعلق. ما علقت ها؟ نظيف والله. علق شو السالفة؟ واكله واكله نظيف. علق علق. هاي جد علق لي. بحاج لا احطك بعيوني. شنو قطرة؟ والله حسين شنو هذا النقل؟ الباب اندق. عبوسي قوم افتح لنا الباب. قوم قوم متي بالنت، قوم افتح الباب. ها حسين يلا قايم قايم. كنت معزوفه. والله حسين جا عبد الله. موت يا عبد الله صاحبك. يا الله. بس لا بكفشه. صدق كذا وقلت له موجودين. ايه ما ادري كان ما حد كان. صدق كذا هو ايش فيك؟ ما اشتري لو يجي. استغفر الله يا الله. يلا فوت فوت الكعبة. يا عيب رجال بس هذا احنا منتهين احمد عباس. صدق كذي. ولي ولي. تفضل تفضل تفضل. يا الله السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون بيدي؟ هلا حياك الله خوش. ما سلمت عليك. شو السالفة عمي؟ ايش دعوة عليك؟ دقيقة يا الله. شنو الأخبار؟ على الله. شكو ماكو؟ شلونكم؟ الحمد لله. زين. انت شو اخبارك؟ والله صافية دافية من الشغل للبيت. شكو ماكو انت؟ ايش السالفة وياي بالشغل؟ شنو؟ والله طاح نقالي. شو يسوي؟ صدق كنت مفلش طاح بالماي. كان راح يشتري نقال. رحنا صنعاء قال علينا بدلك. ايش مالك؟ نقال ايش مالك؟ ها؟ والله ما عندي. شو اسوي لك؟ ما تقول ايش بيدي انا علي. لا قربتكم اخواني. لا صدق عرفت والله روح اشتغل روح اشتغل. يعني متي بروحنا متي بروحنا متي باخوي. زين متي. الله يسلمك. خليك اني. الله يسامحك. بركات كافي. شفت النقال والله ما نقال. والله انا حاير بروحي. شنو اليوم وين تشتغل؟ والله بالحماله. يا ويسمع. يا ولد يا ولد. سيونة. لا ما الو هلا حسون شلونك اخبارك؟ وين انت يم بيتنا؟ تعال تعال فوت الباب مفتوح ايش بيك بيتك هذا. هلا بيك هلا بيك. تعال يلا. راح يدخل سيون. لا ليش؟ تفضل تفضل. السلام عليكم. السلام. شلونك؟ شلونك خالي؟ الله يسلمك. شلونك؟ حسون. نورنا مشتاق الله يخليك. الصباح. شلونك؟ شلونك شلون حسون؟ الله يسلمك. تفضل تفضل. ورده ورده صباح. لا يمي يمي يمي. يا يمي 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 بعد. يلا يلا ما تفرق. ورده ورده صباح. شنو خالك حسون؟ الله يسلمك. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلون ساعة ذكر الساعة شنو؟ طاح وعلق وماكو ما ينفتح. نقالي نقالي صدق كذي. بالساعة بالسيارة من نزل طاح من جيبي طق بالرصيد ظل بعد ماكو. وعلي خادم خالد حسين. لا لا والله اذا تريد فلوس انا وجهك وعلي. لا لا علي مو مجرد نقال. لا مو نقال بس وقف خلنا نحاكيك. انا جوز هسه قلت لك عباك لمحت لك عن النقال لو فشي. لا لا مو هذا قصدي والله مو هذا قصدي. عمي انا والنقال. لا لا مو حسين راسلني. ظل يدق علي ما قدرت. وعلي هاي فلوس قدام وجهك. لا حسين بس خليني اشرح لك الوضعية. بس خليني اشرح لك الوضعية. خابرتني انت. خرب صدق. ها؟ لا لا بيدي انت من الساعة ما خابرتني. يا ادري تستحي هاي فلوس قدام وجهك. حسين والله مو قصة فلوس كفو منك. وعلي حسين ايش؟ لا لا بعد روح حسين. والله راقي انت والضر راقي. ورده ورده النقال كله يمك والله. خدامك احنا. شلون انت؟ خدامك. لا مع الاسف عليك. شلونك شو اخبارك؟ والله سهل عليك. بيدي والله زين. ماكو شو ماكو ما تبين. دراسة مرة امتحانات. لا والله. لا مع الاسف عليك. شلونك؟ شلونك؟ يا شباب اترخص انا. آه. وعلي باشا شغل بالستة عندي. يلا. يلا. براحتك براحتك. انت مو؟ أدت. طالب طالب. ليش شنو شبيكم هذا؟ شنو صاير؟ لا ما صاير شيء، ما يشتغل هذا النقال ماشيين. هلا حبايب قلبي، طبعا خلصنا التصوير مال الفيلم ومع احلى كادر. وش نريد من عندهم المتابعين؟ احبائي احبكم حبيبي.